من ارقى السلطات اللي ممكن تحضروهم للضيوف ديالكم. فاحنا كنشدو واحد التبصير كنفرشوا فيه الخس. فانا لقيت راسي يعني ما صورتش هاد اللقطة. فالخليط اللي كاين هنايا على شكل كيكة، فهو كاين روز مسلوق، كاين خيزو محكوك، maïs، كاشير، اناناس، avocat، يعني اي حاجة عندكم في الدار تقدروا ديروها. فكديروها على شكل كيكة في ال moule كيكة ولا اي moule وكديروها. من بعد كنفرشوا في الجناب، كنديروا الخيار، كنديروا بطاطا مسلوقة، كنديروا كذلك الطماطم، كنديروا مطيشه. من بعد كنديروا الفرماج مقطعين وكارويات، كذلك كنديروا كاشير حتى هو، كنديروا الاناناس هو مقطع، كنديروا avocat مقطعين. اي حاجة عندكم ممكن على انكم تزينوا بها. من بعد كنزيدوا الزبيب، كنزيدوا الكركاع، وكنصاوبوا واحد la sauce. La sauce لقيت راسي انا ما صورتهاش، mais واحد la sauce تقدروا كترافقوا بها هاد السلطة، فهي كتجي جد جد رائعة. فكديروا شوية ديال الحبق مع دانون مسوس perlé، دريس ديال الثومه، زيت العود، الكركاع، وقريصه ديال الملحة، وكطحنوها مزيان وكتقدموها مع السلطة وبصحه وراحة. وهذا هو الشكل النهائي ديالها.